هذا من مطلع رقايق اللي رقايق البتية لي حلو لما حلو سلاطيات، سفرة عدل، شرايح ملة، حلوة لما حلوة الملة، مو احلى واكثر. أنا صورة كمل. شلون؟ لا، شلون بجيب ورق لو ورق من لو من شمس البتية ليز، هذا شيء طلع لي زرين، هذا المكاين مالت الايطالية، فانا انت مع ورق لو ورق، لا والله علاقة ما عندنا خيار وبتية علاقة ما عندنا. ما حلوة لو ما حلوة الرقايق، بعد واحد محترق قصة واحدة، ثاني اصبر، بعد ثاني ثالث، هذا ما حرق كيك ومال واوي. حلوة لو ما حلوة هذا الناعم، حلو لو ما حلو الناعم، بعد شلون ميزان حلو يختلف عن الخشن، هذا الخشن قطع كبار بالسكين، وصلت الفكرة لو ما حتى مقلي تعبان على الماركيت مالي. حلو لو ما حلو بالتكلاش صار حلو. اي ثاني بعد ثاني بعد فيها ثاني ثالث، انت تعرف السوق، هاي محرك مال تركتر، هاي الثاني الاصابع، هاي مال المزمز، بعدين واحد محترق مو كله اشكال طلع السكين، سلاطيات، اصبر بعد سلاطيات، لفات مطاعم. هذا الخشن يختلف عن الناعم، هذا الناعم هذا مال كبه، مال تحاشي، مال مربيات، مال الجاجيد، اضرب جاجيد والله هذيك بين مو راحة. مع ناعم لو مو ناعم؟ قال لك الثوم وين صايرة؟ صايرة لي ورا، طلع بس نكهة الثوم. جيت عندكم توصية، okay سابع مع السابع، احلى شيء السابع. هذا الشيبس اللبناني مال باب الحارة، بس هذا صعب، هذا يجعل ما يطلع، هذا تريده يمنى يسرى تطلع نفسه تخبط. حلو لما حلو السابع، الداخل يتشسب يحمر والخارج يبقى بمبراشه مال شوربة مال طفل او شاي بالسنة واقعه ولا بلك بحلقة او جماعة البعشيقه من توقع سنونه. في مكشاره، هاي المكشاره الحلوة، انت على المكشاره هذه ثلاث شغلات، في مكشاره في تنظيف السمك، صبور مني كاريبي باشكال هندسيه، طماطم، تفاح، ليمون، كيوي، فتفيكه حلوة فوق السلطة، بي دولمه، بي شيخ محشي. تاكلون دولمه ولا ما تاكلون دولمه؟ ابو ذيبه تاكلون دولمه؟ اصبر ابو صدر، ما دولمه ما دولمه. خشن تريد ناعم؟ هذا الخشن اصبر مال الشيخ محشي، الناعم راح اعطيك اياها هديه، هسه انت شو لك؟ غير تصبر مع الخشن. مو عندكم محفره قديمة ساعة ولا تقدر دولمه، اصبر مش اصبر، ما هذا اختراع جديد، بس انت قاعد تفرفر شلون البرينه يحفر ينزل ياكل بساحة يقطع ويسحب. حلوة ولا مو حلوة؟ سريعة ولا مو سريعة؟ لكم لو لكم شنو القطرة؟ خشن، طماطم، بتيته، فلفل، خيار، الشيخ محشي. حلو ولا مو حلو الخشن؟ مع شلون design حلو، حتى سوائلها بيها okay. او شنو القطرة الكبير؟ الناعم راح اعطيها هديه، شنو الناعم؟ مال الفواكه، مال نرجيله، معصاره ومال ازهر، دومه طلع علينا دومه، كل ما تكون ناعمة تكون حلوة. منا احسن. وصلت منا احسن. ما دومه ناعم بس قاعدة تفرفر، اصبر من على قلبه. حلوة ولا مو حلوة؟ لكم لو لكم لك عينكم معلومة تفيدكم، خاف منكم مال حصة ما يستوي سوي تنفيس نظام الراجع. هذا ابو خمسة خمسة. واقف احمد. درجه اولى، درجه ثانية بثلاثة، دق النجف بالامتنان، شو تريد يعني؟ جيب تاخذ شيك، جيب اخذ شيك، جيب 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 على الاستلام، واصله فلوسها، جيب هاي واصله، هاي لك عيناي على الاستلام، سلم بلد، هاي لك خالد، بس خل نشيك اخاف ينقص، بمكشره والبوتيته والخيار نسيناها، بما شيخ ماشي كبيرة، بيستوى على ال standard نفسه اللي نشتغل فيه. يختلف عنا ولا نفرق عادي بدون كلام، ماكو فرق بيناتنا، okay؟ وراح نعطيك هاي هديه، يعني نجي.